لو شعرك فيه فراغات وبيتساقط ونفسك تزودي كثافته وسمكه وطول شعرك، في زيت هيطول الشعر ولازم تنتظمي عليه. اهم حاجة ان هو مليان بالمواد المفيدة جدا اللي بتساعد في اطالة الشعر، بتمنع تساقط الشعر وبتصلح التلف. حقيقي حمام الزيت ده بيعتبره الكتير مننا الافضل على الاطلاق. تعالوا نتعرف ليه كتير بيستخدموه وعليه طلب كتير جدا وبيتباع بكميات هايلة في الصيدليات. تعالوا نتعرف عليه ونعرف مواصفاته مع بعض. لايك وشير وسبسكرايب، واكتبيلي تحت في الكومنتات تعليقات وسيبيلي قلوب وورد حلو كده. الحاجات دي كلها بتفرحني وبتشجعني دايما. يلا بينا نبدأ حلقة اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كلكم بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض او هنتكلم عن ريفيو تحفة قوي للشعر بزيت مشكا. زيت معروف عنه بيمنع تساقط الشعر وبيصلح التلف. لو دايما شعرك مش بيطول، عاجز عن النمو، دايما بيقع، دايما بيتساقط، وده مسبب لك نوع من انواع الاحراج، فاليوم جايه لك باقوى زيت على الاطلاق. ولكن مهم اوي تعرفي شويه حاجات هتساعدك في ان هي تطول، وفي نفس الوقت تبقي عارفه انت بتحطي ايه على شعرك وايه الفوائد اللي بتستفيديها منه، لانه باختصار بيحتوي على مزيج مميز من المكونات الطبيعية اللي بتحسن وبتقوي وبتزود نمو الشعر، مع اضافة كمان لمعان ورطوبة، وبينشط الشعر الباهت وبيصلح الشعر التالف، لانه غني بالمعادن والفيتامينات ومضادات الاكسدة اللي بتقلل من تساقط الشعر وبترجعه تاني يطول ويزيد من كثافته. بيحتوي كمان على زيت اكليل الجبل او الروزماري اللي بينشط الدورة الدموية وبيزود بصيلات الشعر بالعناصر الغذائية اللي بيحتاجها عشان ينمو نمو صحي، وبيقلل ايضا من مخاطر تساقط الشعر. ده غير ان هو اهم ميزة فيه واللي كتير مننا بيستخدمه عشانها انه بيمنع تقصف الاطراف وتكسر الشعر، وبيمنع حكة فروة الراس، فبيدي للشعر مظهر لامع. طريقة الاستعمال: اول حاجة هتمشطي شعرك كويس جدا وهتبداي تقسميه الى نصفين. هتبداي بوضع كمية مناسبة من الزيت على ايديكي وابداي افركيها كويس جدا ودلكي فروة الراس ببطء وحركي صوابعك حركات دائرية كأنك بتعملي مساج. الخطوة دي مهمة جدا لأنها بتساعد في تنشيط الدورة الدموية وبتوصل الدم والأكسجين لبصيلات الشعر العاجزة عن النمو، فبالتالي بتبدأ تنمو مرة أخرى من جديد. غطي شعرك بالزيت من جذوره إلى أطرافه ويترك لمدة من 2 إلى 4 ساعات على الشعر، وبعدها نبدأ نغسله مرة أخرى تاني، ولكن مهم أو نغسله يكون بشامبو خالي من السيليكون والبرابين وقليل السلفات. مهم جدا تعرفي ان في اسباب كتير بتعمل على تساقط الشعر، ولازم تعرفي انت شعرك بيتساقط بسبب ايه، انه عامل فيهم. منها مثلا في حاجة اسمها تساقط الشعر الكيربي اللي بيطلق عليه احيانا تساقط الإجهاد، وده سبب شائع لتساقط الشعر. لما تمري بفترة من الإجهاد العاطفي أو البدني الشديد وبينتقل إلى جسمك إلى وضع الحفاظ على البقاء على قيد الحياة، ثم يغلق الوظائف غير الأساسية من أجل أنه هو يحافظ على العناصر الغذائية وينمو نمو الشعر. هو شيء بيراه جسمك، مش أمر طبيعي، فبيبدأ يغذي الحاجات الطبيعية الموجودة في جسمك أو الحاجات اللي هي لازم تخليكي على قيد الحياة، وبيمنع وصول أي غذاء للشعر. وده تقريبا اللي أنا بفهمه من الموضوع ده، أن بلاش نزعل، بلاش نتوتر، بلاش نتعرض لضغوط شديدة، لأن ده من أهم أسباب تساقط الشعر. بشكل عام مش هتعاني من تساقط الشعر إلا بعد مرور 3 إلى 6 أشهر من الفترة المجهدة. ده لو انت تعرضتي الى توتر، لان عامل التوتر بياخد وقت، فاهمه قصدي، بياخد وقت لتغير دورة الشعر. فحاولي قدر المستطاع تاني مرة نبعد عن اي سبب من اسباب عوامل التوتر، الاجهاد وغيرها. ممكن كمان مش بس التوتر والمشاكل بتسبب تساقط الشعر، في حاجات منها مثلا بسبب العديد من الضغوطات زي الحمى، المرض،
كسور الغدة الدرقية، تعرض لجراحة. احيانا خلي بالكم برضو بعض الادوية بتسبب خشونة في الشعر، ممكن تسبب تساقط الشعر، ممكن تسبب الصلع احيانا كمان تغيرات الادوية، ان انتي بتاخدي دواء وغيرتيه بدواء تاني. ومن اكتر الحاجات الشائعة خصوصا عند السيدات واللي بتكون سبب في تساقط الشعر هو الحمل او النفاس والضغوطات النفسية زي تغير كبير في الحياة. كمان الحاجات المهمة جدا اللي لازم نخلي بالنا منها هي التغذية، نتغذى كويس جدا عشان نضمن ان شعرنا يوصله جميع الفيتامينات والبيوتين وفيتامين بي اللي بيحسن من نمو الشعر. فنهتم جدا بالاكل، تناول الخضروات، عمل ماسكات بماسك الجرجير الطبيعي او الفجل الطبيعي، الحاجات التحفة. عندك فراغات وممكن تجيبي فص توم تقسميه على 2، واماكن اللي فيها فراغات تبدأي تدلكي فيها فص التوم، بس بشرط ان يكون المكان اللي هتدلكي فيه ما يكونش فيه اي او جروح او التهابات، لازم يكون فروة راسك سليمة 100%. خلي بالكم برضو من الحاجات اللي كتير مننا بيغفل عنها هي تصفيفة الشعر، ان انت تستخدمي تسريحات الشعر اللي بتسحب فروة الراس للاسفل زي كعكة او ديل الحصان. دي من الحاجات المؤذية جدا، فانا انصحك كل فترة تغيري من شكل وتسريحة شعرك، شوية على اليمين، شوية على اليسار، شوية لورا، شوية ترفعيه لفوق، شوية تنزليه لتحت، ان انتي تغيري على طول، وبلاش ان انتي الشد المستمر، لان ده بيؤدي الى تكسر الشعر وكذلك الالتهاب وغيرها. وده ممكن كمان يسبب تساقط الشعر بشكل دائم لما يدمر بصيلات الشعر. ولتجنب المزيد من الضرر وتساقط الشعر جربي تسريحات الشعر المختلفة اللطيفة على فروة الراس، وتجنبي استخدام المواد الكيميائية القاسية، برابين وسلفات وسيليكون والحاجات دي كلها. كمان اهتمي زي ما قلتلك بان انت تدخلي في الوجبات بتاعتك البروتين، ضروري جدا جدا لنمو الشعر. احيانا بيكون ايضا الصلع وراثي، ودي حالة شائعة جدا وبتصيب الرجال اكتر من النساء. وبيكون في علاج كتير بقى للصلع الوراثي، ولكن بالاسف الشديد بيبقى محتاج فترة طويلة وما ينفعش ان احنا نتوقف عن استخدامه. واحيانا كمان بيكون اسباب تساقط الشعر هو الثعلبة تتطلب الى الذهاب الى طبيب متخصص لعلاج هذا المرض. اتمنى ليكم الخير والصحة والسعادة من كل قلبي، ويا رب دايما اكون بقدم لكم معلومات مفيدة. فيا رب كمان انتوا تفيدوني عن طريق هتعملي لايك، هتعملي شير للفيديو مع اصحابك وعيلتك وكل اللي تعرفيهم لكي تعم الفائدة. اشوفكم في حلقة جديدة على خير، وما تنسيش اللايك والشير.